أطلق مركز الإعلام الدولي التابع للعتبة الحسينية المقدسة مشروع تزويد مكتبات الحرم الحسيني الشريف بالمطبوعات الخاصة بالزيارات والأدعية المأثورة وبمختلف اللغات. المشروع الذي استمر العمل عليه لأكثر من عامين هدف لخدمة الزائرين بمختلف جنسياتهم. في خطوة تعد الأولى من نوعها على مستوى العتبات المقدسة، زود مركز الإعلام الدولي التابع للعتبة الحسينية المقدسة المكتبات داخل الصحن الحسيني الشريف بمطبوعات بلغات عدة، منها الإنجليزية والفرنسية والأوردو والتركية، وتشمل زيارات الأئمة الأطهار عليهم السلام والأدعية المأثورة. لوحظ في الآونة الأخيرة وصول أعداد هائلة من الزائرين من مختلف الجنسيات، تصل أعدادهم إلى 100 أو 150 جنسية من مختلف بقاع العالم وبمختلف اللغات. أصبحت هنالك حاجة ماسة أن تكون هنالك مكتبات وزيارات بعدد من اللغات، حيث زار مركز الإعلام الدولي عدد من الزائرين الأجانب من الشخصيات المثقفة، وطلبوا أن يكون هنالك زيارات وأدعية بمختلف اللغات. مشروع المطبوعات استمر العمل عليه لأكثر من عامين بهدف خدمة الزائرين من مختلف الجنسيات وتوفير المحتوى الديني والثقافي بلغاتهم الرسمية وبشكل مبسط ومترجم، خصوصا بعد ملاحظة بقاء العديد من الزائرين الأجانب في أروقة الصحن الحسيني لفترات طويلة يبحثون عن الزيارات بلغاتهم. بعد إكمال هذا المشروع وقد كانت الفكرة أنه يكون هنالك معلومات خاصة عن أهل البيت، لأنه لوحظ الكثير من الشباب الغير ناطقين باللغة العربية قلة معلوماتهم عن أهل البيت سلام الله عليهم، فأدرجنا السيرة الذاتية لأهل البيت سلام الله عليهم، وخصوصا الحسين سلام الله عليه وأخيه بالفضل العباس. إدراج هذه المعلومات سيتم الاستفادة منهم من قبل الشباب الذين يجلسون لساعات طويلة خلال حملاتهم التي تصل إلى مدينة كربلاء والبقاء في العتبة الحسيني لمدة ساعات كثيرة. هنالك مشروع إن شاء الله يرى النور وسيتم البدء به نهاية هذا العام، وهو أنه سيكون هنالك ترجمة خاصة لزيارات 14 معصوم وسيرهم الذاتية، لكي يكون متاح ما بين يدي الزائرين إن شاء الله في الزيارة الأربعينية القادمة بحوله تعالى. ويسعى المركز لتنفيذ مشاريع مستقبلية من أبرزها إصدار زيارات خاصة بجميع الأئمة مع سيرهم الذاتية، فضلا عن استمرار إصدار مطبوعات نوعية باللغات الأجنبية أسوة بما أصدر سابقا. من كربلاء، ليث الخفاجي، قناة كربلاء.